يا ناس يا عالم قرية، اصحوا اصحوا، اوقفوا التفاح عند حتى، ايوه اوقفوا التفاح عند حتى، ما عدشن ما عدشن، تفاح استباح ارضكم واستباح ارضكم، ما عدشن، يلا يلا اوقفوا عند حتى، يلا يا كمان المصيبة مولي وخارجتك منها يا قوام. تمام. ومصيبة ثانية خارجتك منها يا قواب. تمام. يمين لا نكلمك لا بيت لي مصيبة ثالثة، يمين بالله يا قواب ما أكون إلا ذابحوك، تفهم إلا لا؟ تمام تمام. إن شاء الله إن شاء الله يا شيخ، اللي حصل ما يتكررش. أنت ما دخلك ما دخلك، أنت أنت السبب، أنت اللي مسخته أنت. والله وقسما ورب كعبة ما هو أنا يا شيخ، هو اللي مسخنا، حتى علمنا شرب محشيش. باكاس حسدوا عيني. حشيش حشيش يا عوام. انت خزع علي، انت عار عار علي يا عوام. انا كنت شاكل رجال مش تعبني مشاكل. تمام يا شيخ يا شيخ، يا فرقة الأخت شفيقة يا شيخ، وأهل القرية كلهم واتي اللي هنا. كيف؟ أهل القرية كلهم واتي اللي هنا يا شيخ. أبا أكيد دنا واتين يمسكونا أبا، واتين يمسكونا أبا، يلا نهرب يلا نهرب أبا والله بيخلص. أجلس أجلس يا هبل، قال إحنا نحيد ماشون، قال إحنا نحيد ماشون، تسمع لنا؟ ما معاكم ماشون؟ اليوم يوم حساب يا طفاح، يوم حساب يا طفاح، واول حساب شرف شفيقة، شرف شفيقة اول الحساب، ودم نوريهم حساب ثاني. يا تعال سخيم اسكتون. نسكت؟ سكت لنا سنين سنين واحنا ساكتين وانت تتكلم، واليوم لا، اليوم احنا نتكلم وانت تسكت يا طفاح. انا ما عمل بمعيادة بمعيادة حسابك عندي يا وط. معاكم هاتشون. منشتي نشتم قصاص يا طفاح، نشتم قصاص يا طفاح، نشتم قصاص يا طفاح. حسين واقف اقضوا للا فيان بايكو يا وطا فيان. ايش قلت لك حسابك اندي؟ اسمع يا مين بالله، لا رب تكون على مناخل، تسمعون لا؟ يا مين بالله، انا الشيخ طفاح، تسمعون لا؟ يا فيك غرور يا طفاح، المناخل اللي ربطت احنا عليها سنين وزمان اقم يوم اللي ترتبط فيه انت، يلا ربطوه فلتوه، انا الشيخ طفاح، انا الشيخ طفاح، انا طفاح، وده كمان ربطوه مش انا نو فلتون، انا الشيخ طفاح، يمين بالله لا اوريكم، يمين بالله لا اوريكم، انا الشيخ طفاح، تسمعوا لا؟ اليوم شطصوا زخيم زخيم، لا زخيم، خلينا نسال في مطالب، في بنت نبدا نقتلك وابنك عوض يحيد، ولا نقتل ابنك عوض وانت تحيد، عشان تعرف قهر مقلب على مولد، عرقه مروح على مضنا. بس بناتنا بريات ومن هالمكرم، خلينا نقتصر بناتنا. زخيم سلموهم لنا، هذا عملنا وكل واحد أخذ حقه بيده، الدنيا بتصبح فوضى، القانون يأخذ لكم حقكم عشان ما تصيروش نسخة ثانية من طفاح. أنتم أصحاب حق، لا تضيعوش عدالة حقكم بباطل الانتقام خارج القانون. قانون؟ وإن كان قانون ذا؟ وإن كان قانون ذا يوم ما أخذ حقنا وأتك ألفنا؟ وإن كان قانون ذا يوم طفاح أخذ حقنا ومهلنا؟ وإن كان القانون ذا، وإن كان القانون ذا يوم صفح هاننا وأكل أموالنا وأخذ قراشنا وربط الأرض بنخل، وإن كان القانون ذا، وإن كان القانون ذا يوم صفح دهتنا دهتنا وهاننا، وإن كان القانون ذا يوم صفح قهل عيالنا وأخذ أموالنا، تقول القانون خذ القانون حقك ذا وعيش فيه مثل ما تشتي أنت وذولا، لكن إحنا اللي عيشنا طفاح سنين بقانون واحد، قانون المطلوب
نقلوا العذاب، خلينا اليوم ننتقم لأعراضنا ولحقنا بنفس القانون اللي عيشنا مره طفاح، قانون مصريف شاطر. الضابط عنده حق، احنا نشتي القانون، نشتي سيادة القانون يطبق على الجميع صغير وكبير. احنا بدون سيادة قانون ولا شيء، يخرج من بيننا ألف طفاح. يا فندم أقبض عليهم. طفاح، هذا أمر من النيابة بالقبض عليك بتهمة الممالأة والتستر على جريمة قتل نوريا وجريمة اختطاف واغتصاب شفيقة. أباكي جريمة يا فندم، حبسة حبسة للناس في سجنها الخاص، جريمة جريمة يعاقب عليها القانون. وفي جريمة ثانية، قام الشيخ طفاح بجمع أموال من أهل القرية باسم مشاريع، مشاريع كلها وهمية، وهذه مستندات، مستندات وإثباتات أنه أسلم الفلوس من أهل القرية كلهم. تفضل يا فندم. باقي تهمة، تهمة تحويل المباني الحكومية لمنشآت خاصة، ولا أنا غلطان يا طفاح؟ العيادة قريبة يا حضرة الضابط، تعالوا شوفها بنفسك. حتى أنت يا جماعة. خلاص يا عمدة، ما بقاش فيها لا جمعة ولا سبت، بقى في قانون هو اللي حيعرف شغله معاك. الجرائم هذه بيشوف فيها القانون، بينظر فيها القانون في المحكمة. عوض، في معنا أمر من النيابة بالقبض عليك بتهمة قتل نوريا واختطاف واغتصاب شفيقة. وكمان في تهمة تانية يا فندم، مزاولة مهنة الطب بشهادات مزورة وتعريض حياة الناس للخطر. معك إثبات بالكلام هذا؟ أيوه، هذه أوراق رسمية من جامعة القاهرة تأكد أنه تم فصله في السنة الثانية، ما تحصلش على شهادة. فين حصلت عليها؟ هو أنا ما قلتلكوش، أصل عميد كلية الطب اللي كان بيدرس فيها عوض في القاهرة يبقى قريبي، وأنا عملت حتة اتصال صغنن قد كده وهو اللي جاب المعلومات والوثائق دي. عاشل يا أوا، عاشل. أبا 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 سامعني، مالك تلتا يا جماعة، مالك تلتا، مالك تلتا يا جماعة، اسموني. لا اشتغلوا كل ضعيف في الليل، تاني ضعوني وكل شاطئ.